Bon bon bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا نحب نحكي على الفتنة هذه اللي صايرة ما بين الجامعة والوزارة. إلى متى الفتنة هذه؟ وإلى متى هالخونة هذوما قاعدين يدوروا في وسط الجامعة وفي وسط معناتها الوزارة؟ وإلى متى معناتها الخونة هذوما مشكم باش معناتها باش تحاسبوهم، مشكم معناتها باش تخلوا فيكم سايبين على طريقة ريحهم؟ Donc راهي وضعية الجامعة خطيرة وخطيرة جدا. وضعية الجامعة تستحق التدخل عاجل. وضعية الجامعة والمكتب الجامعي والوزارة راهم قاعدين يخوضوا في معارك كبيرة برشا وحدهم مع الجامعة التونسية لكرة القدم. غير قاعدة تصير معناتها خيانة كبيرة ياسر، خيانة عظمى وفتنة عظمى زاد. Donc نطالب من المسؤولين، نطالب معناتها معناتها نطالب من الناس الكل يوقفوا يد واحدة، يد واحدة للجامعة وللمكتب الجامعي والوزارة الرياضة. نطالبوا معناتها خاطر كان ما نعاركوهمش نحنا، وكان معناتها ما نقفولهمش في وجوههم نحنا، وكان معناتها من نتحدوش نحنا يد واحدة معناتها ونقف معناتها ضد الأشرار اللي مسيطرين على الجامعة التونسية لكرة القدم، ومسيطرين على المكتب الجامعي، ومسيطرين على وزارة الرياضة. راه باش تصير فتنة كبيرة، باش تصير فتنة عظمى وفتنة تاريخية ما صارتش في تاريخ تونس. وباش راي تونس معناتها، راي تونس تو معناتها بالله خروج مخزي من الدور، معناتها خروج مخزي من الكأس العالم. رانا من تاريخ من اللي تأسست، من أول نهار تأسس فيه المنتخب التونسي إلى يومنا هذا رانا ما فتناش الدور الأول. راهي هذه فضيحة كبرى وكبرى جدا. راهو المنتخب التونسي قاعد يعاني، راهو المنتخب التونسي قاعد معناتها ضحية. راهو المنتخب التونسي ومسؤوليه، ولو قسما عظما هي الفتنة هذه يلا ما أثرت في المنتخب التونسي وأثرت معناتها في كل المسؤولين وفي كل معناتها في كل الطاقم وفي الطاقم ككل. أثرت بالرسمي، أثرت برشا، أثرت. المنتخب التونسي قاعد يعاني. الخسائر هذه والهزيلة والمهزلة هذه اللي خرجنا بها من كأس العالم مهزلتها الخونة هذوما اللي قاعدين يدوروا في الجامعة واللي قاعدين يفتنوا، والخونة هذوما اللي مشكم باش تلقاو لهم حل. راهو كما تلقوش لهم حل راهو قسما عظما باش تصير معناتها كارثة كبرى وكبرى جدا، وباش تصير معناتها حكاية معناتها خطيرة وخطيرة برشا، على خاطر المنتخب التونسي كان ما يقفش ليه شعبه وكان ما يقفش ليه معناتها الاحباء، راهو معناتها باش نخسروه ما بين يدينا، ورانا باش نقعوا في كارثة كبيرة جدا، كبيرة جدا جدا جدا. والسلام عليكم ورحمة الله.